رمضان مصوم ምንድነው حكمه فرض واجب ነው ግዴታ ነው ሱና ነው فرض ነው أركان الإسلام حكمه ምንድነው واجب ነው ሱና ነው صيام رمضان فرض عين رمضان ور مصوم فرض عين نفس كف ግዴታ ነው فرض በሁለት ይከፈላል فرض عينና فرض كفايه فرض كفايه ብሎ ማለት ስራው እንዲገኝ ነው የሚፈልገው ከፊል ሰዎች ከሰሩት ከሌሎቹ ይወድቃል ለምሳሌ ጀናዛ ላይ መስገድ ከፊል ሰዎች ከሰገዱ ከሌሎቹ ይወድቃል ሁሉም ካልሰገደ ሁሉም ያሰም ወንጀለኛ ይሆናል فرض عين ግን ሶላት صيام ይመስል የነፍስ ወከፍ ግዴታ ሁሉም ሰው ይተበቅበታል صيام رمضان فرض عين بدلالة الكتاب والسنة والإجماع فرض سبال مرجو قرآن الله كتاب والسنة حديث الله والإجماع إجماع العلماء يقولون اسم منه الله أما الكتاب الله بكتابه منوال فقد قال الله تعالى الله من بلوان يا أيها الذين آمنوا نانت أمناتوا كتب عليكم الصيام بنانت لاي صوم قديته ونوباتشوال كما كتب على الذين من قبلكم كان نانت بفيت بنبروا هزبوج قديته عند تدرجوا لعلكم تتقون الله لتفروا زندا تقوى نتاقنوا عند سو صوموا الله انه يفروا الله يفرابتال الله ان يفرى بصوموا صوموا يتقموا يدلمنوا لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد قال رحمه الله فصل هيك فل يميابرارو في بيان أحكام المقدمة على رمضان كما قباتوا بفيت كرمضان قايت يا زا أسقدمن مسرات يلبن حقو تشالو أحكام مقدمة على رمضان كرمضان بفيت مسرات يلبن نقرو تشالو يمجمر يو السو من دنو قضاء صيام ما أفطره المرء سويو مكفل اللبت يا فترون صوم مارثنا من رمضان الماضي يلفوا رمضان በተለያየ በጉዞ ሊሆን ይችላል ሴቶች በሐይድ በወሊዳ በበሽታ ሊሆን ይችላል ወንዶችም ያፈጠሩት ረመዳን ቀዳ ካለባቸው መክፈል አለባቸው በዚህ ወር قبل مجيء رمضان آخر ليلة رمضان أديسو كما تتوفيد قضى مكفل اللباچو روى البخاري ومسلم أنا عائشة رضي الله عنها تقول من تلالك الناتشل كان يكون علي الصوم رمضان إني لا ينور بنيال يلف رمضان قضى فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان إني قضى لا وطع الشلم شعبان ورسي مطانجي رسول عليه الصلاة والسلام شعبان أبزانيون اندمي صومهم أورتالك الصح رضي الله عنها الصاتشو سلمي صومو الصام تكتلك أضوان تواتالك سلزي قضى يلبن سووش يلف رمضان إيه أديسو كما تطبع فيت قضاء مكفل اللبن نعم قلت إن أخر قضاء من غير عذر يلف رمضان قضاء يلبت مكفل يشاله ቁጭ ብሎ ያለ ዑዝር ያሳለፈ ሰው حتى دخل عليه رمضان آخر ليلة رمضان አዲሱ ረመዳን ከገባበት لازم القضاء مع الكفارة يا الله ادا መከፈሉ አይቀርም የፈለገ አመት ቢቆይም ማለት ነው እንደገና ቅጣትም አለ كفارة አለበት قال علامة الطحاوي رحمه الله إمام الطحاوي من هذا وكان ابن أبي عمران يحكي نبر ابن أبي عمران مبال يحكي يا ورال أنه سمع يحيى ابن أكثم سيورا سمت شوالو على يقول سل وجدت يعني وجوب الإطعام من دونه كفارة دهاني يا بلال أمس كان أفتروكو هنا أديس رمضان كقباب بس هيكفلو أمسو يا بلال نو إرات وي مساء نصف ساعة مبالو ولت مد مالتنا وجدته يعني وجوب الإطعام في ذلك عن 6 من الصحابة ولم أجد لهم من الصحابة مخالفة 6 الصحابة درش يباتشو الله ياندانداچو أنسو قضاء كاللبت يا أمنا ورمضان أدسو رمضان كما تابت قضاء سايكفل قضاء ماللبت إن كان كفارا
በቀዳው ብዛት ልክ ከፋራም አለበት ደሃን ያበላል قلت من على الشيخ أبو بكر الحمادي حفظه الله هو مذهب الجمهور يا بزاني علماء مذهب هنا عندي سو قضاء ያለበት አዲስ ረመዳን ገባ ያለ ምንም ዑذር መክፈል የቻለ ቀዳም ይጾማል እንደገና كفارة مالبت دهن يا بلال وسيأتي مزيد بيان ذلك في الكفارات ودفيت إن شاء الله كفارات من الباب على زالنا لنا الحكم الآخر للن يوحق ألا يتقدم رمضان بصوم يوم ولا يومين رمضان وزي شعبان لاي عندور هلت ورق الرسيبال رمضان ما صوم أي كلام ألا يتقدم رمضان أسقدما رمضان سيقبا ولكن أنا كان كروش يبال مصوم يتعلم واستثنى من ذلك كزين تنطلوا ميوطاو ميتشال الله الصيام المعتاد عند سو يتلمد سنيونا خميس صيام داود يمصوم كونه ወይ ደግሞ ከፋራም ካለበት ወይ ደግሞ ነዝር ካለበት والواجب واجب ጾም የሚጾም ከሆነ ችግር የለም ሁለት ቀን አንድ ቀን ቀር ከተባለ መጾም አይቻልም اما حديث إذا انتصف الشعبان فلا تصوموا شعبان كتكافل بوهلا قماش كونه بوهلا أتصوموا ميبال حديث متول اسم ضعيفنا نعم بزينيا وحديث حتى ولو صح أنه منسوخ بهذا الحديث بزينيا وحديث أم بمنا وسو روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين رمضان عندك ولكن كان سبار لا تصوموا إلا رجل كان يصوم صوما فليصومه عند صوم يسلم مدو صوم كان لا يصوم واجب صوم ليون خلال يتلمد كونه إيه حديثنا يمجمر يون حديث قماش كونه ولا تصوم يبالو من السخو أبزو يوم الشك من صام يوم الشك هذا تنينيو نجار رمضان يقبل أي قبل يميبالبت بسم الله بلوت كما يتنستو مصوم ما يتعلم من صام يوم الشك فقد عصى أبا القاسم نبينا عليه الصلاة والسلام أمسوا أجوال مارنا ليلة فصل في معنى الصيام الصيام مالت من مارنا صوم مالت الصيام في اللغة الإمساك ما إني نظرت للرحمن صوما إني مقطب مارنا مقام درجة أما في الشرع بشريعة جن التعبد لله اللهم مملكنا بالإمساك بمقطب عن المفطرات كم يسفطرون قراتوج من طلوع الفجر فجرك قد دبوها إلى غروب الشمس صحيح سكت القدرس كم يسفطرون قراتوج مقطب مع النية كنية صيام بالال نعم وكذلك ليلة فصل حق في بيان حكم صيام رمضان مصوم من دنه حكمه فرده واجبنا قديتانه سنانه فرضنا أركان الإسلام حكم من دنه واجبنا سنانه صيام رمضان فرض عين رمضان ورمصوم فرض عين نفس كف قديتانه فرض ولد كفلال فرض عيننا فرض كفاية بلو مالت ስራው እንዲገኝ ነው የሚፈልገው ከፊል ሰዎች ከሰሩት ከሌሎቹ ይወድቃል ለምሳሌ ጀናዛ ላይ መስገድ ከፊል ሰዎች ከሰገዱ ከሌሎቹ ይወድቃል ሁሉም ካልሰገደ ሁሉም ያሰም ወንጀለኛ ይሆናል ፈርዱ ዐይን ግን ሶላት ሲያም ይመስል የነፍስ ወከፍ ግዴታ ሁሉም ሰው ይተበቅበታል صيام رمضان فرض عين بدلالة الكتاب والسنة والإجماع فرض سبال مرجو قرآن الله كتاب والسنة حديث الله والإجماع إجماع العلماء يقولون اسمه من الله أما الكتاب الله بكتابه من أول فقد قال الله تعالى الله من بلوان يا أيها الذين آمنوا نانت أمناتوا كتب عليكم الصيام بنانت لاي صوم قديته ونوباتشوال كما كتب على الذين من قبلكم كان نانت بفيت بنبروا هزبوج قديته عند تدرجوا لعلكم تتقون الله اللي تفروا زندا تقوى نتاغنيو عند سو صوموا الله انه يفراو الله يفرابتال الله ان يالفرا بصوموا صوموا يتقموا يدلم ነው البقره الى ان قال الله اسكمل درس اذا قران اذا سوره لا شهر رمضان يا رمضان ور الذي انزل فيه القران قران يتوردበት ور ነው አንድ ላይ الله ወደ ሰማይ አወረደው ይሄን ቁርአን መጀመሪያ
ከዛ በኋላ እንዳስፈላጊነቱ መካ መዲና ተብሎ በ3 አመት በነቢያችን ላይ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ወረደ ማለት ነው። ቁርአን አንዴ ነው ወረደ ወደ ሰማይ። نعم ይሄ ነው የተፈለገው الذي انزل فيه القرآن ይሄ ቁርአን ደግሞ هدى للناس ለሰው ልጆች መመሪያ ሊተዳደሩበት ሐዘናቸውን ደስታቸውን እርስ በርስ ያላቸው መስተጋብር ሊመሩበት دستور ህግ እንዲያረጉት ነው የወረደው። هدى للناس وبينات من الهدى ማብራሪያ የቅናቻ ማብራሪያ ያለበት በውስጡ ቅኑ መንገድ ይመራል። والفرقان حقنا باطل شركنا توحيد سننا بدعة የምንለይበት በውስጡ ብርሃን አለው። فمن شهد منكم الشهر كنانت أي كمؤمنوج إهن ور الله درسوا بسلام بأمان فليصومه يصوموا على الله جل وعلا. سلزي إيه قرآنوي من رجانو رمضان مصوم فرض عين لما هنو. وأما السنة بحديث لما من رجاو فيما رواه البخاري ومسلم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 إسلامنا تقمتوال بأمس كنباتا بأمس نقر الله شهادة أن لا إله إلا الله توحيد اللهم ببتشنة مملك لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله نبينا عليه الصلاة والسلام يا الله نبينا ملتنا مهناجم مسكر هي توحيد بالال تلكم أزنه قتلوا وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان ورمصوم ركن من أركان الإسلام 5 واللفظ للبخاري. وأما الإجماع سبب من نتدمو فقد أجمع العلماء ولموج بركة تسمامتوال على وجوب الصيام رمضان ور مصوم قديت على مهون ولموج تسمامتوال. سلازي مرجة بسمنا علي مرجة كتاب سنة إجماع إيه لا تجتمع أمتي على ضلالة أمة الإسلام دمو بتم مثلا أي سباسبا بحقنا من سباسبا. سلازي إن شاء الله بزيو يبقى ذل نقدم بأ الله فقاد في شروط الصيام نعلم. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.